إذا صرت رئيس جمهورية بتوعدنا بحلقة؟ إذا بتعمليني رئيس جمهورية بوعدك بحلقة. رئيس الجمهورية. الأكثرية بال 2013 طبعا 8 آذار. ليش سعد الحريري بعده بالخارج؟ غريبين ولي. وزعت أغنية لريكي مارتن اسمها One Night Man. أنا مش حاضرة مسلسلاتي، بس ما تقولي لحدا. وصل ال petit four. بفضل الناس يشوفوا فيها الحابين يشوفوا فيها. سقالة بتتمرن عليها ولا خلقة؟ فيني اشلح قبل العوانات؟ لا بتمرن عليها. شو بيك قاعد هيك اليوم؟ اصحك تكون مريض. حديث البلد مع منى أبو حمزة، الليلة 9:30 على ال MTV.